السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون اموركم كلها طيبة مزيانه. اليوم ان شاء الله البنات غنعطيكم الطريقة كيفاش تخدموا هاد الرانده، هاد الخدمة هادي، الروزه اولا العوينات، كل واحد شنو كيسميها هانتوما. وفي فيديو اخر غنشارك معكم كيفاش تخدموا هاد البرشمان هذا فوق الرانده. هانتوما هاد الموديل راه كتعرفوه، كيجي هكذا تقريبا 8 سنتيم على حسب شحال بغيتو ديروا فيها. المهم شوية هكا د الحصيرة وشوية ديال هادي ديال الروزه اولا العوينات اولا المربعات. المهم انا هنا بالنسبة ليا خدامه على جوج ديال الشعرات، دايرة الحرير على جوج ديال الشعرات، ودرت هذا على 4 ديال الغرز، يعني درت هاد الخدمة على 4 ديال الغرز. نزومي لكم شي شوية. اذا على بركة الله هنايا قلنا خدمنا 4 ديال الغرز، ها نتوما، ها 1 2 ها 3 ها 4، ياك. تنبداو هذه الغرزه الاولى كننقزوها، ياك، وكنخدموا الثانية، كنقزو هذه الثالثة وكنخدموا الرابعة هكا. تنخليو هاد الخويط هكا مرخوف شي شوية، كنشدو في الثوب هكذا وكنجيو لهاد الخويط كنعمرو فيه جوج ديال هكا، جوج ديال الغرز اولا جوج ديال الدقات هكذا. ودائما البنات الخدمة ما تزيروهاش بزاف وما تخليوهاش عاوتاني مرخوفه بزاف. هانتوما كنديرو كل عوينه كنعوضوها ب4 ديال الغرزات. كنجيو هنا دائما ما تبعدوش بزاف ما بين الغرز، فالاخوات اللي كيبعدوا ما بين الغرز كتجيهم الخدمة مكمشه. هانتوما شوفوا هنايا الخدمة راه ما مصلوحه ما حتى حاجة، ومقاده مصوبه مجبده بحال راه مصلوحه. اذا هنايا قلنا خدمنا درنا جوج ديال العوينات، كل عوينه درنا فيها جوج ديال الدقات. غادي نجيو هنا الوسط هاد هنا كاينه عوينه، غادي نخدموا غرزه هكذا وغادي نقزو هادي وغنخدموا هادي، يعني غنديروا عوينه الوسط وغادي نخدم هاد العوينة هادي اللي بقات ليا. هانتوما بهذا الشكل. غنجي هنايا غنخدم في الثوب بشكل عادي. هانتوما لاحظوا هنايا البنات شنو غادي ندير. هاد العوينة هادي هنا، هادو ما غنخدمش هنايا، غنجمع هنا غادي نجي لهاد العوينة غادي نخدم بحال هكا غرزه عادية، غير ما غنزيرش بزاف، وغادي نخدم الغرزه الثانية. يعني ديك العوينة اللي درنا غادي نعمروها، نعاودو نعمروها المرة الثانية بجوج ديال الغرزات، غير ما كنزيروهمش، كيبقى الخيط هكا بحال كنغلفوهم. وهاد العوينة اللي كونا كنعوضوها بجوج غرزات، ها وحده ها الثانية. كنجيو هنا هاد العوينة هادي ما غاديش نخدمو فيها، غادي نخدمو عليها، يعني غنجيو هنا وغنخدمو جوج غرزات ديال هكذا. هانتوما ما غنديروش الحبيكه البنات، الا درتو الحبيكه غتجيكم بحال الشكل ديال الكورميطه. غنخدمو بحال غنخدمو يعني غرزه عادية غنديروها في ديك العوينة. هانتوما ها الاولى وها الثانية، ياك. هانتوما ملي غتخدموا واحد شوية عاد غتبدا توضح لكم. غنخدمو في الثوب عادي بشكل عادي، دائما ما تشدوش بزاف في الثوب وما تبعدوش بزاف ما بين الغرز. هنا هاد الخدمة هادي غنقزوها، غنجيو هنا هانتوما لهاد هذيك العوينة اللي كونا وعمرناها بجوج ديال الدقات، غادي ناخدو غرزه وسط من هادوك جوج ديال الدقات. هانتوما هكذا هنا غادي نقزو هنا وغادي نجيو نخدمو هنا. هانتوما غنخدمو هنا في هاد العوينة وغادي نكونو عوينه اخرى. هانتوما وغادي نعاودو نفس العملية، غنشدو في الثوب. هانتوما نتمنى البنات يكون الشرح واضح ويكون التصوير واضح. هانتوما العوينة غنعمروها بجوج ديال الغرز، ها وحده ها الثانية. هانتوما لاحظوا هنايا غادي نجمعوا، غادي نجيو لهاد العوينة هذه غنجمعوها بجوج ديال الدقات، ها وحده ها الثانية، يعني بحال كنغلفوا ديك الخدمة اللي خدمنا. هانتوما هنا العوينة اللي درنا فاش كنا طالعين غنعمرو فيها جوج ديال الغرز، ها وحده ها الثانية. ودائما الخدمة يا البنات ما تزيروش بزاف وما ترخفوش بزاف، يعني الخدمة بين وبين. هانتوما غادي نخدم في الثوب عادي، يعني بشكل عادي، وغادي نجي هنا نتوما غادي ناخد هنا هاد الغرزه هادي وغادي نقز هاد الخدمة، هاد التغليفه اللي غلفنا غنقزوها، وغنجيو هنايا غناخدو هاد الغريزة هادي. هانتوما وغادي ناخدو هادي، هاد الغريزة هادي ما تنساوهاش البنات، هادي هكا، وغادي نمشي مباشرة نخدم في الثوب بشكل عادي. هانتوما نتمنى تكون بدات كتوضح لكم. هانتوما شفتوا غادي نجيو هنا هاد الخدمة اللي خدمنا غادي نعمرو عليها جوج ديال الغرز. هانتوما غنغلفوها، هانتوما ها وحده ها الثانية. هاد العوينة اللي كونا غنعوضوها بجوج ديال الدقات. هانتوما كتجي خديمه زوينة وانيقه. هانتوما نفس الطريقة، هاد العوينة هاد الخدمة هادي غادي نعمرو عليها بجوج ديال الدقات. هانتوما البنات ما ديروش هكا، ما ديروش بحال الشكل ديال الحبيك، حيت غتجيكم بحال الشكل ديال سميتها ديال الكورميطه، كديروا بحال الا غتخدموا يعني الغرزه عادية. هانتوما كدوروا الخيط على الابره جوج ديال المرات، كتغلفوا هذيك الخدمة اللي خدمتو. صافي غادي نمشي مباشرة للثوب، غناخذ غرزه. هانتوما هكذا كتجي نفس الشيء، كنقز هاد الخدمة اللي خدمت وغادي نخدم هنايا. هانتوما هاد العوينة غنعمر فيها، غنقد هاد الخيط. هانتوما البنات غناخد هاد العوينة غنقز هاد الخدمة، هاد التغليفه اللي غلفنا، وغادي نجي لهاد العوينة غنعمر هانتوما غرزه واحدة اخرى، وغنمشي ناخد غرزه في الثوب بشكل عادي. هانتوما نفس الشيء، هاد العوينة اللي درنا غنعمر فيها جوج ديال الغرز، وحده ها الثانية. هاد العوينة غنعمر فيها جوج ديال هاد التغليفات، يعني كنغلف هذيك الخدمة اللي خدمت جوج ديال التغليفات، وهاد العوينة غنعمر فيها جوج ديال الدقات. يعني يا البنات بحال كتمشى هاد الخدمة بجوج جوج الا كنتو دايرين 4 ديال الغرز، يعني نفس الطريقة سواء درتو 4 او لا 6، فهذه هي الطريقة باش كتخدم. صافي غادي نخدم في الثوب وغادي نستمر بهذه الطريقة حتى كنطلع الخديمه ديالي. هانتوما هنا غادي نقز عاوتاني عوينه واحدة اخرى، يعني هكا كنستمر. انا غادي نبدل هاد الخيط البنات ونخدم شوية ونرجع لكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي. اذا البنات هانتوما هكذا كتجي الخديمه ديالنا. هانتوما شوفوا. دابا غادي نشارك معكم كيفاش ترجعوا تخدموا هاد الحصيرة. كاينين بعض الاخوات كيخدموا 4 هنايا وكيبقى لهم واحد بحال الفراغ هنا، فهانتوما باش ترجعوا ل4 الغرز ديالكم عادي، فكتخدموا هنايا كاينه الغرزه الاولى، خدمت الغرزه الاولى كتخدموا الغرزه الاولى، كتجيو هنايا كتخدموا الغرزه الثانية، يعني بشكل عادي كترجعوا دوك 4 الغرز ديالكم، وهنايا كديروا الغرزه الثالثة، وهنا كتخدموا الغرزه الرابعة. صافي. هكذا كتكونوا خدمتوا 4 ديال الغرز ديالكم بشكل عادي، وكترجعوا تخدموا عادي الغريزات ديالكم باش غتخدموا هذاك القياس اللي نتوما دايرين ديال يعني الرنده عادية اولا الرنده حصيره اللي غادي نخدموا عليها ان شاء الله هذاك البرشمان. هانتوما صافي كتستمروا هكذا كتخدموا دائما. الثوب كتهزوا غير شوية وما تبعدوش ما بين الغرز البنات باش تبقى تجيكم الخدمة هكذا مسرحه، ما تحتاج ما كتبان بحال مصلوحه. شفتوا؟ ما محتاجاش كاع انها يعني تصلح، يعني ضروري غادي نصلحوا البياسه الا كملناها. اللي بغيت نوصل لكم زعما ما تجيش الخدمة مكمشه، راكم فاهميني. كاين اللي كتجي كتلقاي الخدمة دايرة بحال هكا، فإلا خدمتو بهذه الطريقة اللي عطيتكم يعني الغرز يجيو معقولين ومتقاربين في الثوب، فراه ما غاديش تجيكم الخدمة مكمشه، غتجيكم هكذا مقاده مسرحه. فهاد الشيء اللي كاين البنات بخصوص هذا الفيديو. كما قلت لكم الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد اللعيبات هادو ولا شنو سميتهم، هاد البرشمان هذا. يلا اخواتاتي الله يوفقكم، وشكرا لكم على المتابعه، ومع السلامة الفيديو مقبل ان شاء الله.